قال نشر الضلال احتلال احتلال صوتا لضال للحر فاكم جديد حصارهم لن يفيد حصارهم لن يفيد حصارهم للحر بأس شديد حصارهم لن يفيد عزمنا لن نحيد حصارهم لن يفيد ولا نخاف الوعيد حصارهم لن يفيد أعدنا لهم من جديد عيش العبيد نرفض عيش العبيد السجن لا يرهبني كلوا لمن داهمني السجن لا يرهبني يواهي من تركعني السجن لا يرهبني يواهي من تركعني السجن لا يرهبني عار لنا سكوتنا في سجنكم وروجنا في سجنكم